حبايب قلبي، تعالى اوريكم احلى صينيه كيكه عملتها في خلال نص ساعه. اقسمت بالله كانت جميله جدا. قومي بسرعه كده اعملي احلى كيكه لعيالك على ما يجوا من المدرسه يلاقوا حاجه حلوه مع المذاكره كده، يبقوا قاعدين بياكلوا القطعه. قومي بسرعه وتعالي شوفي الكيكه بتاعتنا وخشي كملي الفيديو بتاعنا. ازيكم عاملين ايه؟ يا صباح الخير او مساء الخير حسب التوقيت اللي بتشوفوني فيه. يلا قومي تشجعي كده بقى عيالك يجوا من المدرسه يلاقوكي عامله لهم حاجه حلوه كده، حاجه تفتح النفس، حاجه تشجعهم على المذاكره، حاجه كده تخليهم قاعدين مفرفشين كده. بصوا بقى، انا عملت صينيه كيكه تفاصيلها بسيطه جدا. تمام، يلا بينا نقول المقادير مع بعض. حطيت 2 بيضه. تمام، نمشي مع بعض خطوه بخطوه. واحده فانيليا، كوبايه سمنه، عشان ولا عندي زيت ولا سمنه عاديه حطيت كوبايه سمنه بلدي. بصي شكلها باين قوي والله العظيم، اقسم بالله حرفيا ودت الكيكه في حته تانية خالص. مع كوبايه سكر حلوه كده، تضربي البيض مع السكر مع الفانيليا مع السمنه. نقول تاني المقادير: بيضتين، كوبايه سمنه، واحده فانيليا، كوبايه سكر، واضربي كل دوت وخلي معاكي الحاجه كريمي. تمام، بصوا كده بقى بنخل الدقيق. الصينيه اللي انا هعملها كبيره، خدت معايا 3 كوبايات من اللي انتوا شفتوهم دوت، وهتاخد معانا كيس بيكنج باودر. حلوه كده، حلو كده. تنخلي ال3 كوبايات دقيق مع اخر كوبايه بتحطيها، تنخلي معاها البيكنج باودر، وتحطي ربع كوبايه كاكاو. يعني ايه ربع كوبايه كاكاو؟ يعني يعملوا معاكي بالظبط 3 معالق كبار من بتوع الاكل. وتدربي كويس كده البيكنج باودر مع الكاكاو مع الدقيق، تخرجي منه الهواء عشان تطلع الكيكايه هشه معاكي بالطريقه اللي انا هوريها لك دلوقتي. كده كوبايه عصير، مش هحط كوبايه واحده، هحط كوبايه الا ربع. بصوا بقى، الا ربع، لازم الدقه ديت عشان تبقى جميله جدا. ما عندكيش لبن مش مشكله، كوبايه تجيبي كيس عصير تانك اللي هو البرتقال دوت وتعملي بيه. بصي جوه بيلف ازاي. تنزلي بقى كده التقليبه في اتجاه واحد، اتجاه واحد، وتفضلي تقلبي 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 بمعلقه بمضرب بايديكي. لو ايديكي نضيفه تضربي كده وتنعمي، بس هي بالمعلقه سهله وبسيطه. وبصي مش هتاخد معاكي اي وقت. تفضلي تقلبي كده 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 لحد ما تلاقيها اتدمجت معاكي. عملتها لهم كده والله العظيم، قلت وهم قاعدين بيذاكروا كده حاجه تعمل مجهود طول النهار. العيال بتخرج الصبح ما بيجوش مثلا الساعه 7 الساعه 6، فطول النهار بره عايزين حاجه تبل ريقهم، دي يعمل حاجه مسكره. بص كده دوبت الدقيق. بص شكلها، انا دهنه الصينيه سمنه، ما عنديش زيت، قلت اعمل بالسمنه. انا قلت اجربها والله العظيم طلعت احلى، بتتعمل من ام زيت كمان. بص الخليط تقيل معاكي ازاي، مش خفيف ميه خالص ولا تقيله قوي، اللي هي تاخد وتدي معاكي في النزول. هي حرفيا ما خدتش 5 دقايق عمايل، وحطيتها في الفرن يا دوبك خدت نص ساعه بالظبط. ولما تستوي تطلعيها، يعني ما تقعديش تفتحي الفرن عليها كتير عشان ما تهبطش منك، وكمان ما تستلقش منك قبل ما هتحطيها. يعني انا كده كنت بعملها يا دوبك ولعت الفرن عشان عندي الفرن كان عالي. بصوا كده حطيتها اهو. كده بقى تعالى اوريها لكم لما استوت. بصوا الجمال، بصوا الفراغات اللي فيها. طالما شققت كده ووريتك الفراغات اللي فيها كده تعرفي ان هي كده ناجحه معاك. انا عملت بالشوكه لقيتها لسه محتاجه حاجات بسيطه، سبتها كمان 5 دقايق عشان تاخد النص ساعه بتاعتها بالظبط. بصوا خلاص طلعتها. بصوا جميله ازاي، على فكره عاليه وطلعت حلوه. بصوا الهشاشان اللي خلاها من كتر الهشاش بتاعها عملت ازاي. بصوا بقى تعالى اوريها لكم. والله كده كانت لسه سخنه برضو وانا بقطعها لكم، قلت ايه لازم باكلها طعمها كان جميله. حطيت لها كوبايه السكر، ظبطت الدنيا وما خليتهاش ولا مسكره قوي ولا دلع قوي، في المعقول بتاعها. اتعشوا واتبسطوا. وبصيت رحت مديهم بقى ايه، كلوا وحلوا كده، عجبتهم قوي بجد. الفرحه لما تشوفي فرحه عيالك في عينيهم كده وما بياكلوا حاجه كويسه، حاجه تبسطك برضه. يعني هي ما خدتش منك تكاليف. 3 بيضات، لا بيضتين، 3 كوبايات دقيق، واحده فانيليا، واحده بيكنج باودر، كوبايه سمنه، كوبايه سكر، سهله جدا، وكوبايه عصير برتقال. بصوا الهشاشان بتاعها، بصوا الطريقه والله العظيم جميله جدا. بصوا انا فتحتها لكم عامله ازاي، بصوا مورقه وزي العسل، والفراغات جواها زي الفل.
لأول مرة يشوف القناة بتاعتنا ينزل يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد. وحبايبي طبعا ما ينسوش اللايكات. وقومي بسرعة يلا كده ادي جوزك كوباية شاي مع حتتين كيكة يعدله مزاجه كده وخليه قاعد رايق ويبقى مبسوط كده بقى. متنسوش اللايك الجميل عشان خاطر الكيكايه الحلوه دي. وبص اصلا هي عامله ازاي مع كوبايه الشاي كده تظبط الاداء وتبقى زي الفل. ده الجناب بص عامله ازاي جميله جميله حرفيا في حته تانية خالص. طول ما فيها فراغات كده تعرفي ان هي ناجحه. ومع الف سلامه.